يا مساء الفل على كل الكتالان اللي بيتابعونا من كل بقاع الارض. في البدايه طبعا عايز اشكركم على دعمكم المستمر للكتالوني بالعربي واللي انا ان شاء الله مستمر بيه. بينما انا قاعد بتفرج على تعليقاتكم على الحلقات اللي فاتت لقيت ان في كومنت كالعاده متكرر يطالب بحلقه. يا زيزو عايزين حلقه عن رواتب لاعبي نادي برشلونه وهل يستحقوا التجديد او لا، او بمعنى اصح يستحقوا الرقم اللي بياخدوه او لا. مقارنه ما بين رواتب لاعبي نادي برشلونه او تحديدا التوب 10 مقارنه بالتوب 10 في البريمير ليج الدوري الانجليزي الممتاز. وممكن ندخل في المقارنه شويه لعيبه من الغريم اللي انا وانت عارفينه ها. ومش هحط المرتزقه في اي مقارنه في حلقه النهارده لان طبيعي الارقام اللي مكتوبه عندهم مش هي الحقيقه. اللي عرفته والله اعلم ان بيكون في شويه حوافز من تحت الترابيزه علشان يخلي اللعيبه ترضى ان هي تجدد باي ثمن، تكون المغريات باينه واضحه وملموسه. فانا هتكلم معاك النهارده عن الانديه اللي احنا نعرفها، انديه الكوره اللي بجد. البدايه خليني اقول لك ان انا هخلي المقارنه بالجنيه الاسترليني والرواتب قبل خصم الضريبه والراتب الكلي، يعني مش الراتب بعد ما بيخصموا الضرايب، لان كل بلد طبعا وليها ضرايب بشكل مختلف. فبالتالي هناخد الرقم اللي احنا عارفينه او بمعنى اصح الرقم اللي النادي بيدفعه. بيتصدر رواتب لاعبي نادي برشلونه سيرخيو بوسكيتس ب 362 الف استرليني اسبوعيا. بوسكيتس عقده هينتهي مع النادي 30/6/2023 وسنه الحالي 33 سنه. خوردي ألبا في المركز الثاني ب 342 الف استرليني اسبوعيا وعقده هينتهي مع النادي 30/6/2024 وسنه الحالي 32 سنه. عثمان ديمبلي ثالث الترتيب ب 329 الف استرليني اسبوعيا واللي عقده خلاص اوريدي انتهى مع النادي وفي انتظار اما التجديد او الرحيل، وانا عن نفسي اتوقع الرحيل او التجديد او الرحيل، الله اعلم. نيجي لفرانكي ديونج اللي في المركز الرابع ب 263 الف استرليني اسبوعيا واللي المفروض ان عقده هينتهي مع النادي 30/6/2026، ولكن طبعا زي ما اتكلمنا في الحلقات اللي فاتت وقلنا انه من المتوقع رحيله خلاص في خلال الكام شهر الجايين، والله اعلم ممكن تحصل حاجه كده او كده. الخامس هو انسو فاتي واللي بيتقاضى 188 الف استرليني اسبوعيا. عقده هينتهي مع النادي 2027 وسنه الحالي 19 سنه. بعده على طول ممفيس ديباي ب 171 الف استرليني اسبوعيا وعقده ينتهي مع النادي 30/6/2023 وسنه الحالي 27 سنه. ثم جيرارد بيكي ب 171 الف استرليني اسبوعيا واللي عقده ينتهي مع النادي 30/6/2024. بعد جيرارد بيكي ياتي بدري ب 154 الف استرليني اسبوعيا وعقده ينتهي مع النادي 30/6/2026 وسنه الحالي 19 سنه. ثم سيرخيو روبرتو ب 148 الف استرليني اسبوعيا ما يعادل 7 مليون و700 الف استرليني في الموسم. سيرخيو روبرتو بياخد 7 مليون استرليني في الموسم. عقده هينتهي مع النادي 30/6/2022 ويا رب ما يجدد. ثم مارك اندريا تير شتيجن ب 148 الف استرليني اسبوعيا واللي عقده ينتهي مع النادي 30/6/2025 وسنه الحالي 29 سنه. خلينا نكمل بسرعه واقول لك ان اروخو بيتقاضى 115 الف استرليني اسبوعيا وفيران توريس 102 الف استرليني اسبوعيا وصامويل امتيتي 102 الف استرليني اسبوعيا وبريثويت 98 الف استرليني اسبوعيا وكليمون لونجلي 98 الف استرليني اسبوعيا. مش عارف على ايه. نيتو يتقاضى 98 الف استرليني اسبوعي. الحارس البديل بتاعك بيتقاضى في الاسبوع ما يقارب ال 100 الف استرليني. انت متخيل اللي انت فيه؟ وديست بياخد 98 الف استرليني في الاسبوع وريكي بوج 65، إيريك جارسيا 50، اداما تراوري 45 واوباميانج 41 الف استرليني في الاسبوع. لوك ديونج بيتقاضى 19 الف استرليني بس في الاسبوع. طب والله قليل على الراجل ده عمله معانا على مدار الموسم. نيكو جونزاليز، اوسكار مينجيزا وجافي، داني الفيش او فيران يوتلا او بالدي، كل دول مرتباتهم الاسبوعيه لا تتجاوز ال 10000 استرليني. داني الفيش على سبيل المثال بيتقاضى 2000 استرليني في الاسبوع. وانا عارف ان انا كنت متفق معاك ان انا هقول بس اول 10 اسامي، ولكن لما لقيت القايمه قصيره قلت بالمره اقول لكم على الارقام علشان في الاخر نقول مين يقعد ومين يمشي. ده بالنسبه لقائمه رواتب لاعبتنا احنا. اما بالنسبه لقائمه رواتب لاعبي البريمير ليج يتصدرها كريستيانو رونالدو ب 510 الف استرليني في الاسبوع. انا قلبي وجعني وانا بقول الرقم 510 الف استرليني في الاسبوع، يعني اضرب في كام بالمصري؟ انا عايز ال 10000 استرليني اللي فوق ال 500 وانا راضي.
زي الفل. دي بروين في المركز الثاني ب 400,000 استرليني في الاسبوع، يليه دخيا ب 375,000 استرليني في الاسبوع، ثم سانشو ب 350,000، فاران 340,000، روميلو لوكاكو 325,000، جاك جريليتش 300، ستيرلينج 300، كانتي وبوجبا 290 و290. كل الارقام دي بالجنيه الاسترليني وشامله الضرائب، يعني الضرائب لسه ما اتخصمتش من الارقام دي كلها. اما بالنسبه للاعبي الغريم فعندك جاريس بيل مثلا بيتقاضى 559,000 استرليني في الاسبوع، هازارد 515، بنزيما 395 بس، وألابا وتوني كروز 370,000 و360,000. يا نهار ابيض ايه الارقام دي؟ طب على كده احنا عندنا لعيبه كتر خيرهم ان هم اصلا بيتقاضوا ارقام قليله، يعني سيرخيو روبرتو مثلا كتر خيره ان هو بيتقاضى 148,000 استرليني بس في الاسبوع. يا بلاش، يعني لما يكون فرق الراتب اسبوعيا ما بين روبرتو وما بين نجولو كانتي الضعف، لا يبقى في حاجه غلط، مش في العموم ولكن ما بين سيرخيو روبرتو وكانتي. مش عارف ليه جبت المواجهه ما بين الاثنين دول بس، ولكن لسه واخد بالي حالا ان كانتي بيتقاضى ضعف في راتب روبرتو بس، وروبرتو ما بيلعبش، يعني لو بيلعب المفروض ياخد قد كانتي. مش عارف برضو ايه اللي انا بقوله ده، ولكن الارقام بصراحه تخض. طب يا زيزو بعد كل المقارنات اللي انت عمال تقولها دي عايز تقول ايه؟ انا سالت نفسي مين يجدد ومين ما يجددش، مين فعلا يستحق الرقم اللي هو بياخده ومين ما يستحقش. يعني لما لعيب زي عثمان ديمبلي بيتقاضى منك الراتب الضخم ده واللي بيعادل 17 مليون استرليني في السنه وما قدملكش اي حاجه على مدار السنين اللي فاتت، ويا دوبك بدا يدور المكنه معاك الموسم ده وقاعد بيتشرط يقول لك انا عايز 20 و30 مليون عشان اجدد، يبقى ده تهريج، يبقى في حاجه كانت غلط. وكانت غلط دي انت اكيد عارف ان انا اقصد بيها اداره بارتيميو. امتيتي لما بيتقاضى حاليا 5 مليون استرليني في السنه وهو اصلا ما يعرفش شكل النجيله عامل ازاي او لونها ايه بعد لما كان الراتب ده تقريبا الضعف، فبالتالي ده معناه ان كان في حاجه غلط. بوسكيتس وألبا من الطبيعي جدا ان انت تشوفهم من الاعلى اجرا في قائمه رواتب النادي، ولكن ده طبعا ما بيكونش نظرا لمستواهم وبس، اللي احنا عارفين ان هو كان مهزوز شويه في الفتره الاخيره او تحديدا على مدار السنين اللي فاتت، ولكن بيكون طبعا في جانب منه كبير نظرا للاقدميه والناحيه الثانيه الانجازات اللي عملوها مع النادي. نفس الكلام هو بينطبق على جيرارد بيكيه اللي بالمناسبه قلنا ان هو خفض الراتب بتاعه، ولكن في احد الزملاء الكتالان هنا قال لي معلومه مهمه، قال لي ان جيرارد بيكيه لما نزل التويته بتاعت حسابه المصرفي لما تحول له الراتب بتاعه من النادي، قال لي ده كان بعد خصم الضرايب، والرقم اللي انا بقوله لك ده قبل الضرايب. فبالتالي هل يتقاضى فعلا جيرارد بيكيه الرقم ده ولا الرقم ده الكبير ولا الصغير؟ وفي كلتا الحالات حتى لو بياخد الرقم الكبير فده برضه زي ما بقول لك بيكون نظرا لتاريخه مع النادي واللي حققه في الفتره الاخيره او في فترته مع النادي. ولما تسالني وتقول لي يا زيزو مين يجدد ومين يمشي، ولما تسالني كمان وتقول لي طب يا زيزو ليه جبت مقارنات ما بين لاعبي الغريم ولاعبي البريمير ليج، اقول لك انا حابب طبعا ان انت تكون عارف لعيبه فريقك بيتقاضوا كام ولاعيبه اقوى انديه البريمير ليج بتاخد كام، علشان تعرف الفجوه اللي ما بينك وما بين ادارات الانديه الثانيه واللي عملها بارتيميو الله يسامحه، لان مش من الطبيعي ان انت تشوف الارقام دي لسه موجوده لحد دلوقتي على معدل الاعمار ده مقارنه باللعيبه الصغيرين اللي اتكلمنا عنهم في مقارنتنا بلعيبه البريمير ليج، في ظل كمان ان انت على مدار السنين الاخيره ما حققتش بطولات كتير، او بمعنى اصح ما حققتش مثلا الشامبيونز ليج اللي بيضمن لك شويه فلوس كويسه، شويه نجوميه، شويه اعلانات، شويه تلميع، اي حاجه. لا انت ما كنتش بتحقق بطولات كتير ولكن كنت بتدفع فلوس كتير، اللي بيطلع من عندك اقل من اللي داخل لك. المهم مين يستنى ومين يمشي؟ بوسكيتس اللي عقده هينتهي في 30/6/2023 انا وجهه نظري ان هو يجدد سنه واحده بس زي ما اي لعيب كبير بيعمل المفروض، يعني بما ان سنك كبر ولسه بتأدي في الملعب ما عنديش مشكله انك تستنى، ولكن بعقد يجدد لسنه واحده وطبعا مع تخفيض كبير في الراتب. كوردي ألبا اللي عقده هينتهي 30/6/2024 انا شايف نفس الكلام، ألبا بعد ما يخلص يجدد سنه واحده بس. عثمان ديمبلي انا مش هتكلم عنه لان قلت لك ان هو معرض ما بين البقاء والرحيل وهو اقرب للرحيل من وجهه نظري. فرانك ديونج زي ما كلنا عارفين يعني مفيش كلام ان انا محتاج فرانك ديونج ان هو يستنى في النادي، ولكن زي ما قلت وزي ما هقول وزي ما انا دايما مقتنع لو بيعه هيدخل لي فلوس كتير تفيدني وتفيدني في صفقات اقدر اعملها الموسم اللي جاي انا مع بيعه، غير كده يبقى الاداره بتهرج. وبعد فرانك ديونج بياتي انسو فاتي واللي طبعا مفيش كلام عليه، ده النمرو دياز الرقم 10 بالاسبانيه، وده طبعا مش هيتعتع بره اسوار النادي. فاتي عشان نبقى متفقين اهو من دلوقتي كل لما عقدك يكون فاضل فيه 4 سنين تجدد 10 سنين، ده اللي يرضيني. ممفيس ديباي
عقده ينتهي 30/6/2023، وزي ما قلت لك ان سنه 27 سنه، فبالتالي وجهه نظر ان ممفيس ديباي لو هيتباع يتباع دلوقتي، لو هيتباع ليه؟ لانك بالتالي مش هينفع ان انت تستنى عليه لحد الموسم اللي جاي ويكون فري ايجنت وبالتالي يمشي ببلاش وانت ما تستفدش منه اي حاجه. وجيرارد بيكيه اللي عقده هينتهي مع النادي في 30/6/2024، اعتقد ان جيرارد بيكيه مش هيجدد ولا حتى اليوم واحد بعد نهايه عقده، واتوقع شخصيا اعتزال، او انه ممكن مثلا يروح يشارك في اي فرق من فرق الدوري الامريكي ويعمل له شويه فلوس وبعد كده يرجع على النادي ويمسك اي منصب في الاداره. بدري واللي بياتي في الترتيب بعد جيرارد بيكيه ممنوع المساس او الاقتراب او التصوير. بدري خط احمر مش هنتكلم كتير. روبرتو زي ما احنا عارفين اللي بياتي بعد بدري في جدول الرواتب بره، ما اشوفكش. بص، لو لمحتك يا روبرتو ماشي في شوارع النادي لو لمحتك ماشي في شوارع المدينه هروقك. مارك اندريا تير شتيجن فاضل في عقده 3 سنين، واعتقد ان هم كفايه قوي، وبعدها زي ما قلنا يجدد سنه بسنه او سنتين في سنه. ليه؟ علشان زي ما قلت لك ان لازم تير شتيجن يجي له حارس ينافسه شويه، ينكشه زي ما بنقول بالمصري. ثم اروخو وفيران توريس اللي لسه فاضل في عقدهم 5-6 سنين، وامتيتي اللي فاضل في عقده 5 سنين بعد التجديد، فبالتالي اتوقع رحيل امتيتي، والنادي ممكن يستفيد في عمليه رحيله بمبلغ بسيط. مارتن بريثويت فاضل في عقده 2 سنين تقريبا وخلاص، اعتقد ان ده اخر موسم ليه في نادي برشلونه، وده ممكن ما نستفدش من وراه بحاجه خالص، مع انه طبعا يشكر على الروح القتاليه اللي كان بيلعب بيها وكان عايز يثبت نفسه، ولكن خلاص شكرا يا عم بريثويت زي الفل كده و100 انتهت الحكايه. كليمون لانجلي فاضل في عقده 4 سنين، وانا من رايي بره. نيتو لسه مش عارفين وضعيته ايه بالظبط، خصوصا مع احتماليه عوده إناكي بينيا من الاعاره ويكون هو الحارس الثاني. اما بالنسبه لسيرجينيو ديست اللي فاضل في عقده 3 سنين، فاعتقد ان هو اقرب للرحيل من البقاء، والله اعلم، لان شفت اكتر من خبر على مدار اليومين اللي فاتوا بيقول ان سيرجينيو ديست عايز يكمل في النادي ويثبت نفسه عافيه. مش عارف ايه مدى صحه الخبر ده، ولكن خلينا نشوف. مش يمكن يمشي قصدي، ويمكن يقعد. ريكي بوتج عقده هينتهي مع النادي 30/6/2023، ولسه مش عارفين هيجدد ولا لا، هيعار ولا لا، هيتباع ولا لا. إيريك جارسيا فاضل في عقده 4 سنين ويا مسهل. اما بالنسبه لاداما تراوري اللي اعارته خلاص بتنتهي مع نهايه الموسم الحالي، لسه مش عارفين هيجدد ولا هيمشي، ولكن اعتقد انه هيمشي، او ممكن يجدد لو تشافي لقى خلاص ان مفيش مفر ومش عارف يتعاقد مع وينج رايت، فيخلي اداما دكه ويجيب له واحد اساسي اللي هو المفروض رافينيا. ومستنيين اي خبر يطلع اكيد اليومين دول عن رافينيا، لان لو ما جبناش رافينيا وداروين نونيز هنتروق الموسم اللي جاي. اما بالنسبه لاوباميانج فزي ما قلت لك من المتوقع بقاء. لوك ديونج خلاص كل الاخبار بتقول انه خارج اسوار كامب نو الموسم القادم، واللي معاه هتنتهي اعاره. نيكو جونزاليز بقى واوسكار مينجيزا وداني الفيش وفيران يوتلا وجافي، اعتقد ان نيكو جونزاليز وجافي هيجددوا وهيقعدوا شويه حلوين. اما بالنسبه لاوسكار مينجيزا واليخاندرو بالدي، فاعتقد ان اوسكار مينجيزا بره واليخاندرو بالدي برضو بره. وليه بقول لك برضو بره؟ لانه واضح ان هو خارج حسابات تشافي هرنانديز تماما، وهنشوف مع البري سيزون ممكن تشافي هرنانديز يطلع حاجه من جوه اليخاندرو بالدي، والله اعلم. داني الفيش من المتوقع رحيله خلاص مع نهايه الموسم الحالي، وبالتالي انت اكيد عارف انا بالنسبه لي دي حاجه مؤلمه قد ايه ان الفيش يمشي مره ثانيه، وبالنسبه لك انت كمان، لان حتى لو مش هنتكلم عنه كلاعب كوره بيأدي لك في الملعب، هنتكلم عنه كداني الفيش، واعتقد ان ده يكفي. وبالنسبه لفيران يوتلا اللي في اخر الترتيب واللي بيتقاضى حوالي 2000 استرليني في الاسبوع، فاتمنى ان تشافي هرنانديز يضمه مع الفريق الاول الموسم القادم، والولد اكيد ما عندوش مشكله ان هو يقعد دكه ويصبر ويستنى. وانت لو هتصبر وتستنى كلمتين كمان في الحلقه دي، فلا الكلمتين دول المفروض ان انت اللي تكتبهم وتقول لي شايف مين المفروض يرحل ومين المفروض يبقى ومين لا يستحق اصلا ان هو يتمشى في شوارع برشلونه. وطبعا مش هقول لك اللايك والسبسكرايب والشير. وقبل ما اقول لك كم معاك زيزو من كاتالوني بالعربي، عايز اقول كلمتين. في بعض الكتالان بيشككوا في بعض المصادر اللي انا بجيب منها اخبار، ولقيت قله من الكومنتس، ولكن طبعا انا بحترم كل وجهات النظر، بتقول ان في بعض الكلام او التصريحات اللي انا بقولها بتكون موجوده من قبل ما انا بقولها عن طريق وسائل الاعلام وبعض اليوتيوبرز الاصدقاء، فبالتالي انا طلبت منهم ان انا اشوف المصادر دي لو هي فعلا بتاريخ قبل اللي انا بقوله هنا، لان محور الجدل كان حوالين ديونج ورحيله، واللي انا كنت اتكلمت فيه من 3 اسابيع تقريبا. وقتها لو تفتكر معايا في الكومنتس بعض الكتالان قالوا لي ايه الاخبار دي انت بتجيبها منين؟ مستحيل ديونج يمشي. بعدها باسبوعين لقينا ان اخبار ديونج ورحيله ماليه الدنيا، فبالتالي انا مش بنجم، انا ليا شويه مصادر صغيره. فبالتالي لما اقول لك على حاجه وبقول لك دي من مصادر خاصه بيا، ده مش معناه ان انا باكد لك المعلومه، انا بقول لك انا سمعت كذا من مصدر خاص بيا، فبالتالي مصادري كلها موثوقه. واخر حاجه قلتها لك لو تفتكر الحلقه اللي فاتت انه ممكن جريزمان يدخل في عمليه تبادليه مع اتلتيكو مدريد، وده اللي هتسمعه على مدار الايام اللي جايه في جميع الصحف العالميه. وخليك فاكر، وكان معاكم زيزو من كاتالوني بالعربي. باي باي.